هنقول اصرخ. اصرخ يا ابو الهول وقول كل اللي ما اتقالش، وعلي صوتك وسمعني وما تخافش. قول على اللي خانوها، قول على اللي سرقوها، قول على اللي باعوها، ولا انت ما تعرفش؟ بصمت كل السنين صرخ وقال عارف، وشفت كل اللي كان لكن ما بقدرش. كانت المعادلة كده، كانت المعادلة كده. عايز تعيش ما تشوفش، وان شفت ما تقولش. كانت المعادلة كده. عايز تعيش ما تشوفش، وان شفت ما تقولش. شكرا.